أي هذا الشاكي وما بك داء؟ كيف تغدو إذا غدوت علينا؟ إن شر الجنات في الأرض نفس تتوقى قبل الرحيل الرحيلة، وترى الشوك في الورود وتعمى أن ترى فوقها الندى إكليلا. هو عبء على الحياة ثقيل، من يظن الحياة عبئا ثقيلا؟ والذي نفسه بغير جمال لا يرى في الوجود شيئا جميلا. ليس أشقى ممن يرى العيش مرا ويظن اللذات فيه فضولا. أحكم الناس في الحياة أناس عللوها فأحسنوا التعليلا. فتمتع بالصبح ما دمت فيه، لا تخف أن يزول حتى يزول. وإذا ما أضل رأسك هم قصر البحث فيه كي لا يطول. أدركت كنهها طيور الروابي، فمن العار أن تظل جهولا. ما تراها والحقل ملك سواها اتخذت فيه مسرحا ومقيلا. تتغنى والصقر قد ملك الجو عليها والصائدون السبيل. تتغنى وقد رأت بعضها يؤخذ حيا والبعض يقضي قتيلا. تتغنى وعمرها بعض عام، أفتبكي وقد تعيش طويلا؟ فهي فوق الغصون في الفجر تتلو سور الوجد والهوى ترتيلا. وهي طورا على الثرى واقعات تلقط الحب أو تجر الذيولا. كلما أمسك الغصون سكون صفقت للغصون حتى تميلا. فإذا ذهب الأصيل الروابي وقفت فوقها تناجي الأصيل. فاطلب اللهو مثلما تطلب الأطيار عند الهجير ظلا ظليلا. وتعلم حب الطبيعة منها واترك القال للورى والقيل. فالذي يتقي العواذل يلقى كل حين في كل شخص عذولا. أنت للأرض أولا وأخيرا، كنت ملكا أو كنت عبدا ذليلا. لا خلود تحت السماء لحي، فلماذا تراود المستحيل؟ كل نجم إلى الأفول، ولكن آفة النجم أن يخاف الأفول. غاية الورد في الرياض ذبول، كن حكيما واسبق إليه الذبول. وإذا ما وجدت في الأرض ظلا فتفيأ به إلى أن يحول. وتوقع إذا السماء اكفهرت مطرا في السهول يحيي السهولا. قل لقوم يستنزفون المآقي، هل شفيتم مع البكاء غليلا؟ ما أتينا إلى الحياة لنشقى، فأريحوا أهل العقول العقولا. كل من يجمع الهموم عليه أخذته الهموم أخذا وبيلا. كن هزارا في عشه يتغنى، ومع الكبل لا يبالي الكبولا. لا غرابا يطارد الدود في الأرض، وبوما في الليل يبكي الطلولا. كن غديرا يسير في الأرض رقراقا فيسقي من جانبيه الحقولا.